عرش السيليكون ازاي بقت انفيديا اهم من شركات النفط. في القرن العشرين اللي كان بيملك النفط كان بيملك القوة. النهاردة المعادلة اتغيرت تماما، بقينا في عصر جديد، عصر الاي اس اي. القوة بقت في القدرة الحسابية مش في المواد التقليدية. شريحة سيليكون صغيرة بقت تساوي مليارات وتتحكم في مستقبل شركات ودول. السؤال هنا، مين يملك القوة الحقيقية دلوقتي؟ اللي عنده نفط ولا اللي عنده القدرة يشغل الذكاء الاصطناعي؟ متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بيكم في حلقة جديدة من سوبر اي اي ترندز. أنا دكتور مجدي سعيد. حلقة النهاردة بتتكلم عن تحول استراتيجي كبير من اقتصاد قائم على الطاقة التقليدية لاقتصاد قائم على الذكاء والمعالجة. شركات كانت في الظل بقت في القمة، وشركات كانت مسيطرة بدأت تواجه تحدي جديد. تعالوا نفهم ايه اللي بيحصل فعلا. لو حابب تعرف ازاي شركة زي انفيديا بقت اقوى من شركات النفط، وليه المعالجات بقت اهم من الموارد الطبيعية، والسؤال الاهم، هل المستقبل هيكون للي يملك البيانات ولا للي يملك القدرة على معالجتها؟ لو مهتم تعرف الاجابة، لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك او استفسارك في الكومنت واكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في اول تعليق. ويلا بينا نشوف الحلقة كاملة على يوتيوب. من النفط إلى القدرة الحسابية. متابعينا الأوفياء، تحياتي. خلينا نفهم التحول من جذوره بشكل أعمق شوية. زمان القوة الاقتصادية كانت مرتبطة بشكل مباشر بالطاقة، النفط، الغاز، الموارد الطبيعية. اللي يملك الموارد دي كان عنده نفوذ اقتصادي وسياسي كبير، لأن العالم كله محتاج طاقة علشان يشتغل. المصانع، النقل، الإنتاج، كله قائم على الطاقة. لكن النهاردة احنا دخلنا مرحلة جديدة تماما. الطاقة لسه مهمة، لكن مش هي العنصر الحاسم زي زمان. القيمة الحقيقية بقت في المعالجة، في القدرة على تحويل البيانات لقرارات ولمنتجات ولخدمات ذكية. وده ظهر بوضوح مع صعود شركات زي انفيديا اللي بقت في قلب التحول ده، مش لأنها بتبيع منتج تقليدي، لكن لأنها بتوفر البنية الأساسية لتشغيل الذكاء الاصطناعي، خصوصا مع تطور ASI اللي محتاج قدرة حسابية هائلة. المعالجات بقت هي الوقود الجديد، لكن الفرق ان الوقود ده مش بيحرك آلات بس، ده بيحرك العقول الرقمية اللي بتدير الاقتصاد وتخلق قيمة من البيانات. وده بيخلينا نفهم التحول الحقيقي، ان الاقتصاد العالمي انتقل من نموذج استخراج الموارد لنموذج تصنيع القدرة. يعني بدل ما القيمة تيجي من الأرض، بقت بتيجي من السيليكون ومن اللي يعرف يستخدمه صح. وده تحول استراتيجي عميق، مش بس في التكنولوجيا لكن في شكل القوة العالمية نفسها. ليه المعالجات بقت أهم من النفط؟ خلينا نسأل السؤال بشكل مباشر وواضح. ليه شريحة سيليكون صغيرة بقت أهم من برميل نفط؟ الإجابة في الفرق بين الطاقة والذكاء. النفط بيدي طاقة، يشغل محرك، يشغل مصنع، ينقل بضائع. لكن المعالجات بتدي قدرة على التفكير، بتشغل أنظمة ذكاء اصطناعي، بتحلل بيانات، بتتوقع مستقبل، وبتاخد قرارات دقيقة جدا. والذكاء النهاردة بيخلق قيمة أعلى بكتير من مجرد الطاقة، لأن القيمة بقت في القرار مش بس في التشغيل. AI عشان يشتغل بكفاءة محتاج قدرة حسابية ضخمة جدا في مراحل مختلفة. تريننج يعني تدريب النماذج على كميات بيانات ضخمة. انفرنس يعني تشغيل النماذج واتخاذ قرارات لحظية، وكمان تشغيل مستمر بدون توقف. وكل ده قائم بالكامل على المعالجات. وده بيخلي الشركات اللي بتنتج المعالجات في موقع استراتيجي غير مسبوق، لأنها مش بس بتبيع منتج، لكن بتتحكم في البنية الأساسية للذكاء. زي ما شركات الطاقة كانت بتتحكم في البنية الأساسية للاقتصاد القديم، النهاردة شركات السيليكون بتتحكم في البنية الأساسية للاقتصاد الجديد. وده معناه إن اللي بيملك القدرة الحسابية يملك النفوذ الحقيقي، مش بس في السوق لكن في تشكيل المستقبل نفسه. مين يملك المستقبل فعلا؟ السؤال الأعمق هنا مش بسيط زي ما باين. مين فعلا يملك المستقبل؟ هل اللي عنده بيانات ضخمة ولا اللي عنده القدرة يعالجها؟ خلينا نفكر بشكل منطقي. البيانات لوحدها زي النفط قبل ما يتكرر، موجودة لكن غير مستغلة. قيمتها الحقيقية بتظهر لما تتحول لقرارات ولرؤى قابلة للتنفيذ. وده مش بيحصل إلا بوجود قدرة حسابية قوية، يعني كمبيوت، اللي يقدر يشغل نماذج الذكاء ويحلل البيانات ويستخرج منها قيمة حقيقية. وهنا بيظهر المفهوم الأهم في العصر ده، داتا بلس كمبيوت. مش واحد لوحده، لكن الاتنين مع بعض.
لو عندك بيانات من غير قدرة معالجة انت عندك مخزون غير مستغل، ولو عندك قدرة معالجة من غير بيانات انت عندك محرك بدون وقود. لكن لما الاتنين يتجمعوا بيظهر نظام كامل قادر يفهم الواقع ويتوقع المستقبل ويتخذ قرارات بدقة عالية. وده اللي بيحدد القوة الحقيقية النهاردة، مش حجم الشركة ولا تاريخها، لكن قدرتها على إدارة المعادلة دي. وده معناه إن المستقبل مش للي عنده موارد بس ولا للي عنده تكنولوجيا بس، لكن للي يعرف يدمج الاتنين ويخلق منهم قيمة مستمرة. وده هو جوهر التحول اللي احنا عايشينه دلوقتي. قصة شركة صغيرة دخلت سباق الكبار. خليني أحكي لك مثال بسيط لكن معناه كبير جدا. شركة ناشئة صغيرة قررت تدخل مجال الذكاء الاصطناعي. ما كانش عندها ميزانيات ضخمة ولا بنية تحتية كبيرة، لكن كان عندها حاجة واحدة مهمة جدا: وصول ذكي لقدرة حسابية قوية عن طريق خدمات سحابية. الشركة ما حاولتش تبني كل حاجة من الصفر، لكن ركزت على استخدام المعالجات المتاحة بشكل استراتيجي. بدأت تجمع بيانات محددة في مجال معين، وبعدين استخدمت القدرة الحسابية دي في تدريب نموذج متخصص. بدل ما تنافس بشكل عام ركزت على نيتش واضح، وخلال وقت قصير قدرت تطور نموذج بدقة عالية جدا وأداء متميز خلاها تقدم خدمة أفضل من شركات أكبر منها. الفرق هنا مش في حجم الموارد لكن في طريقة استخدامها. الشركة فهمت معادلة داتا بلس كومبيوت واستخدمتها بكفاءة، وده خلاها تدخل سباق الكبار مش لأنها أقوى منهم لكن لأنها أذكى في التشغيل. وده بيوضح نقطة مهمة جدا في العصر الجديد: القوة مش دايما للأكبر لكن للأسرع في الفهم والأذكى في التنفيذ. واللي يعرف يستخدم الأدوات المتاحة بشكل استراتيجي يقدر ينافس ويكسب كمان. في النهاية القوة اتغيرت من موارد تحت الأرض لقدرات فوق السحاب، واللي يفهم التحول ده هيبقى في القمة. سؤالي ليكم يا شباب: شايف المستقبل للي بيملك البيانات ولا للي بيملك المعالجة ولا الاتنين مع بعض؟ اكتب رأيك. لو مهتم تعرف الإجابة لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. وخليك سابق، خليك AI.